Yow mi nekk bitim ak loo fa mënta am ak loo fa mënti mel bul fa. الدراري شوف، انا باش نفهمكم لا شفتوني كندير بحال هكا راه ماشي حيت مسيحي، غير حيت باغي نجري على شي ولاد لقحاب فرتكو عليا هاد الجقله. صافي، ملي كندوز ديك 48 صافي راه ما كاين والو، صافي راه ما كنحتفلوش حنا، راه ما كاين والو. نتوما جايين مجمعين هنا، راه عارف انا كلشي ما كيفهمنيش، اللي ما كيفهمنيش نوض تقول دابا تحزق ليا هنا. انت شكون انت؟ اللي ما كيعرفنيش وما كيفهمنيش يمشي يتقول. انا راه باغي ندير بحال تشيم تشونغ، بوط الرئيس ديال كوريا الشماليه، كان كلشي معاه، الشعب كله معاه، هو اللي كيقول بالحسانه اللي ديرو بواه، خلي هاد الباروش هذا راه ما داير والو، راه ما داير والو هاد الباروش بواه، راه كان الشعب كله معاه، ما كاينش شي واحد ما كي. انا باغي كلشي معايا، اللي ما كيفهمنيش نوض تقول. ماشي مسيحي ولكن باغيكم غير باش تحقدوا عليا، ما تبقاوش تفرجوا فيا نتوما يا ولاد القحاب، بزاف هما الفضائح. الدراري القدام كيغيروا صح. هرب لي ال texte دابا، كنت باغي نقول لكم شي حوايج وليت كنسب في بنادم. صافي سير تقود اصاحبي، حضيه يا صاحبي، راه تشابع، راه كاين اللي هنا غير كيتسنى باغي يسكرينيني نسب سيدنا ولا وسب امك. الله يشافي سيدنا، واحد الفاتحة لسيدنا والله يشافيه والله يطول لي في العمر والله يخلي لوليداتو يا ربي، امين يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي تشافي لينا سيدنا من الكورونا يا ربي يا ربي تشافي يا ربي، وانا في السطح يا ربي يا ربي تاع مجرد يا ربي. واحد الفاتحة ان شاء الله غنقراوها كاملين قبل ما نبداو ال live، ولا ما غيقراش، اللي ما غيقراش فاتحة الله ينعل طبون امو، اللي ما غيقراش فاتحة الله ينعل طبون امو. قراها من قلبك وقراها لسيدنا وقراها للملك الله ينصرو والله يخليه لينا، الله ينعل امكم الوالدين لا ما قراوش فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، دراري يقولوا آمين، عليهم ولا الضالين. كلشي يكتب آمين الدراري، امين. كنت فاش كنت صغير كنت كنمشي للجامع على قبل امين، والله ترى كنت مسلم ومسخوط مع السطله وكنت مسخوط. خرجنا على الموضوع دراري، الله يشافي سيدنا ويا ربي الفاتحة ان شاء الله، الله عز وجل يتقبلها منا يا ربي، يتقبلها منا الله عز وجل، وحنا كاملين كندعيو مع سيدنا والله ينصرو والله يخليه لينا يا ربي، امين يا ربي. قلت لكم الدراري كنت كنمشي نصلي التراوح فاش كنت صغير، انا وليت امين، كنبقى نتسنى كنعاس وكنسمع كيقولوا امين. الصغر كنت كنتمرقن انا، ما الصغر اللي جاي باغي تمرقن بيا دابا، راه كنت انا كنتمرقن بامين 10 الركعات حق فيا الجوع يا ربي يا ربي، وانا في السطح الا كنتي كتصنت ليا سيدي ربي، ومرة مرة في حياتك سيدي ربي تصنت ليا يا ربي يا ربي سيدي ربي، غنموت بالجوع غنموت بالجوع يا ربي، جيب لي شي دجاجه مشوية، شي دجاجه مشوية وشي 20 درهم saucisse حار من كتبيه خامس ديال الكلاب يا ربي، تجيني شي دجاجه سيدي ربي. شنو هو داكشي؟ دجاج. دجاج مشوي. اي زيد صوص زيد وفريز. وفين المونادا؟ انا ما قلت سيدي ربي بولا، يلا سير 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 جيب شي مونادا دغيا، شي كوكا باردة سير يا ربي. شو والله جات الدعوة باقا ما كملتش. شوف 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 عطيتي الماني تاع حقهم وسير. فين هي الدجاجة الكبيرة ديالي؟ ولا فين هي؟ فوق ولا لتحت؟ كاينه وحده اللي كبيرة، راه وحده ديال 3 كيلو. عندك قدافي اصاحبي، عندك قدافي سقطتي على الدجاجة، وحده ديال 3 كيلو، وحده ديال جوج ونص. خذوا الثوم، خذوا الثومه الكبيرة، خذوا ديال جوج ونص، خلوا لي دي 3. زيد ها الحمد لله والخير والخير والخير. سير جيب لي شي صابون سير باش ماني سامي نغسل لك. لا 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 peignoir هذاك عرفت شنو راه شافرو من اللوطيف في مراكش هذا اللي كتمسح فيه كتمسح راسك. سير سير ادم سير جيب لي شي طبسيل، سير جيب لي الدجاج فيه الدم اصاحبي. سير سير جيب لي طبسيل، سير سير الله يرضي عليك اولدي. ولدي خديتي لك شي حاجة؟ لا. شحال عطيتك انا؟ 200. 200 200 درهم. شحال هادي؟ هادي 70 90 95. الدجاج راه كاع ما شريتي، راه كي قلت لك هدي شوية. 700 سميت 700 تعبئة. حتى الولاد القحاب زادوا في الشويه، داك اللي كيشوي تا هو زاد في الشويه. 40 درهم. التعبئه زادوا فيها، قلت لك هادي 20 درهم. قلت 20 درهم في 10، 25 في 10. ماشي 40، 35. 35. سير سير ما فيا اللي يتحاسب، ما بقاش فيا الجهد. 40 درهم الله تاع. يزكي لك اللي ديتي شي حاجة، خذ 10 درهم، هز 10 درهم. 40 درهم تاع. هزك 10 درهم. دابا باقي عندك واحد الخدمة، تجيب لي مونادا ديال 110، غتهبط للدار تحت حدا البلي غتلقى واحد 260، حط على هادشي وهز منها درهم وجيب لي مونادا ديال 110، وهز درهم اخرى وخلي هذيك وجيب بي سيدي علي، جيب سيدي علي ديال 120 ومونادا ديال 110. يا ربي تجيني شي مونادا ديال 110 وشي سيدي علي. يا ربي. عندك نسى التبصيل اداء تا واش معجن ولا ماك تا ماك تالف تا جي هبط الدجاج. الدراري الا كانت شي موحمه تنوض تا هي تشوي الدجاج. دابا تجيبي لينا شي دري معوق، تجيبي لينا شي دري توحمي فيه، يعني نجيبي شي مهاوش صافي بارك علينا. لا دابا ما تبقاوش ديروا السباب. تا الدجاج شحال داير؟ الدجاج شحال داير؟ راه شحال داير؟ راه والو. سيري احدى الشوايات وشوي شي واحد قولي لي يعطيني شي فخيط، يعطيني شي صافي يا صاحبي. سير ما تبقاوش تجيبوا لينا. شحال من واحد في المغرب تزاد دين امو بحال شونجي لافير و ام بي 1، بحال هكا هذا التعراس بحال هكا حتى كيجي بحال هكا كيجي دين امو وجهو كيتلكم هذاك الوسخ هذاك بويزيكا تا هو راه تلقى مو تا هو شي واحد شهاها وخرج معرسه على شي ترمه تمساح ولا ما عرفتش. صافي سيروا خسروا على كركم. علاش اوروبا صاحبي؟ علاش اوروبا كتلقى فيها الناس زوينة والناس نقية؟ راه بحال هكا المراة كتوحم على glace القحبه مو في شهر جوج والشمس وكيجيبوا ليها الفريز كيمشي كذا دير امك تحمي على الفاخر كي كتجيبيني. علاش عمركم ما شفتوا شي معلومة في المغرب ولا شي انا ولا حيت ما هذاك معرسين ما كياخذوش اللي بغات الودن اللي بغات الكرش، ما كياخذوش داكشي اللي بغات الكرش. سير اصاحبي يقولوا ها والدينا ولا كنتي غتزوج وتولي شي ولد كولي اللوز حتى ملي تكون تنوض الحاجة كول لك pistache كول لك dragon كول لك دادا اي حاجة كولها باش البنه داك كونفليكت. ضرب صبك مقلة ديال البيض طاليه بالماء ونايض الحاجة اش غتجي؟ اش غتجي؟ راه ما غتجيب والو، راه غتجيب شي واحد فيه ريحه البيض شي ما والدينا. طلع لي الدم انا من هادشي هذا والله الا الشهية تسدات ليا والله. شوفوا بعدا شنو هو عندنا هنايا. ترى سمحوا لي والله ما كنبغي ندير هادشي بالعاني، والله ما كنبغي ندير بالعاني هادشي والله، ولكن فاش كتاح لي الفرصة اخويا راه خصني نعيش. ماشي باغي نعيط عليكم، انا راه قدامكم نطلب الله عز وجل. شوف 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 ماشي والله ما باغي نشهيكم الدراري، كنحلف لكم بالله ما باغي نشهيكم. سمحوا لي ما كنتش باغي ندير live انا كاع، الله سمحوا لي وصافي والله، الله سمحوا لي سمحوا لي. عندنا بطاطا هنا فيها الملح ديال كوريا، عندنا هنا الصوصيص استغفر الله العلي العظيم، عندنا هنا الصوصيص ديال السبع، هاد الصوصيص ديال السبع ها هي 150 درهم. اللحم ديال الخنزير، اللحم ديال الخنزير ديال اسرائيل بنين ديال اسرائيل. ماشي زعما بغيت والله ما درتها متعمدة ولا جات صافي جا الخير وقت ما جا الخير يتكال كناكل. واحد تحياتي الاستاذة مايا اللي دخلت باب ديال النجومية ديال المطلقات الرابعة على التوالي، الرابعة على التوالي. الدراري مايا طلق الراجل الرابع، طلقها واحد خليجي، دارت على كاع القارات، طلقها واحد خليجي، طلقها واحد من اسيا وتحت من الصين، طلقها واحد من نيوزيلندا، وتا كاع القارات وتاهيتي وتا هادشي. علاش شنو؟ علاش وحدين راه طلقوها؟ هذوك اللي تيكونوا في الامارات ولا كيتزوج بها غير مرة ثانية بواحد الايكاليزي، هذيك ما محسوبة، هذيك راه عندها هي 5، هذه زيد راه 9 المرات طلقها دابا. واختي انت واش باقا ما باغاش تعرفي الزواج ما وافقكش؟ المراة راه كتزوج غير مرة وكتطلق، مني ما كيوافقهاش الدجاج راه ما تلفني الدجاج، مني ما كيوافقهاش الزواج كتمشي تقلب على كره في حاجة اخرى. وماشي تتزوجتي المرة الاولى طلقتي، تزوجتي المرة الثانية، تزوجتي المرة الثالثة، تزوجتي المرة الرابعة، وانت مالكي؟ مالك؟ انا كون راه كيفك شي ريحه انت، ولا كون راه الله اعلم لك، ولا كون راه كيكونوا ما كيعرفوكش، وتا كي علاش كيعرفوك؟ حتى كيتزوجوا بك علاش كتصارحيهم؟ واش كتقولوا لهم راقيش انت؟ تحياتي السي الغماري، كتقولوا لهم راقيش انت الراقيصه، ومازال غتزراقي على العيل اللي سبيتي ليا les fans ديالي مساكن، اللي سبيتي ليا مكتئبين. وديك النهار انا دخلت نشوف ال live ديالها، كانت عندها واحد الثغرة هنا في صدرها، انا درت التليفون وبديت كنشوف لها في صدرها، بديت كنطل، كندير لها انا كنتفرج، انا مسكينه هبيله، انا كنتفرج. حتى بديت نسمع في المعيار على والديا، حتى بديت كنسمع المسخ الكلب وكون مالني انا تاني مالني، انا كنشوفها كنشوف بينها كنتفرج. وبدات كتعاير انا، حيت انا ما فهمتي ما عرفت كي ما عرفت مالني وليت هكا، ما كنتش هكا. كنت كنخرج كنمشي للمدينة، فهمتي، كنت كنمشي لل restaurant كناكل، كنت كنتصاحب. دابا حتى الدريه مابقاتش باغا تصاحب معايا، كتصحابني انا هذا، كتصحابني انا هو هذا. علاش قلت لكم انا هذا ال concept راه ما كانش خاصني نديرو؟ ال concept انا هذا ال concept راه والله ما نديرو في المغرب، راه خانتني اللغة صاحبي، كنت خاصني نديرو في ميريكان. حيت الميريكان سكيزوفرينيا، كيقول لك هذا في الانترنت وهذا في الواقع. هادو لا، المغربي كيشوفك كتخرا صافي، كيشوفك كتخرا يبقى يشوفك كتخرا. هو كيشوفنا كنضحكوا في live في السطح صافي، كيتلاقى معايا انا لابس ضارب شي حطه وكذا، كيبدا يهلو معايا في داكشي ديال ال live، غندغمر امك، هادي MB 1. لا صاحبي، عرفتي باش كنحس صاحبي، ما وافقنيش هادشي والله. عرفتي هرب لي ال texte، كنت كندوي في مايا، شوف فين وليت دابا. وليت حتى كنكون علاش شتو دابا المستوى ديالي تراجع. الناس الاولى راه عارفاني، الناس ديال وجده وكذا عارفيني بان المستوى ديالي تراجع بزاف، حيت وليت حتى كنبغي نقول شي كلمة وكنتفكر راسي راه ال live فيه 6000 ولا 4000. بحال رونالدو القرع كيبغي يدير شي حركة كيتفكر داير عملية في ركبته كيرجع. دابا حتى انا راه كنبغي دابا بحال هاد مايل، هاد مايل كون كان باقي كيشوفني 50 في ال live كون راه جبدتو وريتو ليها. تسمح لي، كون راني قلت شي هضره واعرة. ولكن دابا كتبغي تقول غتولي هي عندها محامي انترنت. عند ولاد القحاب راه داروا محامي انترنت، انا ما عنديش محامي صاحبي، باقي كيتسالني 12000 درهم. انا قاتل روح، انا راه ما تلبسش عليا اللبسه تا 12000 درهم. انت ماك طلعتي وهبطتي في المحاكم وتجرجرتي، واش انا عندي 48 ساعة تستغليتي الدار، خايفين عليا انا صحتي قد جمل، نتوما لاش خايفين؟ تما مالكم كتقفقفوا؟ راه 48 ونخرج، خاصنيش ندوي في هادشي. مشى المحامي قال لهم 12000 درهم، قال لي 12000 درهم، انا عندي 48 ساعة وتسامحت مع الاخر وما لبسش عليا اللبسه. جاب صير فيطاس فاش دز انا والاخر عند نائب جلاله الملك الله يخليه لينا والله يعطيه الصحة، راه كيعرفني ولدو fan ديالي. قلت ليه قوم، جاب صير المحامي، والله الا جاب صير وكاك واحد الصيرفيط ناضي ديال عادل امام جابها وقال لي لا السيد راه بانه جنحه، قال لي عنده جنحه ومشى ودا 12000 درهم. حشمت. دابا دخلت قلبت في جوجل، على اشنو غيطرى ليا كوني كمواطن مغربي غلبان وما عطيتش المحامي الاتعاب ديالو، ويا هنا اتعاب بعدا. هو جاب صيرفيط كان مالك بقاو ليه في المحكمة، هو يجي جاب صيرفيط وعاود مشى للقهوة دغيا، كان كيتفرج في الريال اوساسون ومدي 12000 درهم. شنو ما صح؟ اتقوا قوم عزيز ذل. تشوف شي واحد مسكين مقود عليه ما عنده وجه ولا كذا، ما فيه باس صاحبي، دير حسنه صاحبي. انت محامي مالك، انت مالك اش خاسر؟ راه حافظ كتاب كتعاود فيه فابور، خدم مع راسك، رضات الوالدين. شحال من واحد مسكين مظلوم بسبب محامي ما كاينش، هو ما كيعرفش يدوي. انا راه كون خلاوني مني الوكيل المالي كان بعدوا مني، طلقوا مني، طلقوا. كون خليتوني مني الوكيل المالي كنعرف ندوي معاه، ولا ما حملش ذاك المحامي ما كيعرفش يدوي. انا راه مني ليه غادي ندوي انا وياه، غادي كذا غيعرفني صافي غنمشي محامي وكذا. وحنا غارقين، دوزت 48 ساعة شفت فيها الويل وشفت فيها الجمل. كنت كنسمع به الجمل، كنت كنسمع به. وشفت فيها شي ماركات اصاحبي، شفت فيها واحد وجهه بحال القرد ديما كيتشد على دار مو، وجهه يولي بحال والله ما عملت نعس. اش غدير اش غتقول؟ نعس كيدخل واحد سكران كاو كي غيدفعك، انت ما عارفو شكون. دابا المشكل داخل في ديك 48 يجي لك MB 1 يخلعك، انت غتصاحبو جاي برا واحد غتصاحبو فهمتي. والشاب العربي شي انا كنت جا الشاب العربي في ديك 8 والله تيخلعني، نخافو ينقز عليا يقبشني ونقول هذاك راه هبيل ولا كتشخوش. انا راه مشخوش. واحد جات صاحب معايا غارق شيكات، غارق عرفتي كيديرها بارك معايا وكيديرها، عرفتي شحال ديال الشيكات؟ راه عنده شي 600 مليار ديال الشيكات طانين. ودا ما يقتلكش هذا راه صافي راه مشي هذا، عرفتي شحال ديال واو. حتى حنا ما عندناش وما عرفتش مالنا، حتى علاش ما عندكش ويتزاد واحد كيتسالك 600 مليار. شحال 600 مليار؟ راك الشفار اللي جا شاد الدراجة دابا، هاد البدراوي خانز بريحه الطارو بالزبل، هذا اللي جا تا دابا يولي مدخلنا للحبس. هاد البدراوي الا جا فيه ريحه الزبل، فيه ريحه الطوار، وكان كيهز الزبل. جاي كتعاير في الصحافة وكدير لهم ها هو اللي دارها، ياك هو اللي دارها، جاي كدير لهم ها، قلتي لبيت ولي دير لهم ها، دير لهم ها. مسموم مسموم، انت غدير العداوة بالديربي. انت هذاك الفطراوي راني ناصر الفلوس قال لي دوي عليه، انت البدراوي تمشي ليا عند قيلش، انت كتغمق على بنادم. انت يا جبران انت ما رئيس ما président ما والو، انت كدير طوارو ديال الزبل. اش قربك الكره؟ انت واش من الزبل جيتي باغي تشد الراجا؟ نتوما علاش ما ديروش بورزوق؟ بورزوق غيتقام عليكم رخيص، حتى شفر ليكم مسكين ما غيشفرش، غيشفرها باش يتمعجن وتشوف لي ال président كي داير. ها المعجون حتى هذا راه كيمشي عاد قيلاش، كيمشي يبدل ال faïence، كيمشي يشرب في المحمدية، كياكل على ظهر الراجا. نتوما علاش باقي ما باغيش تبدلوا العقلية؟ صاحبي راه عادي دير رئيس صغير بحال دابا انا اللي عطاوني الرئاسة ديال الدفاع الحسني الجديد. شوفوا ال live من البيرو ديال الادارة، ومالني انا راه رئيس، وغنزيد لكم الشعبية، انا راه رئيس، نقول انا مالني زعما انا رئيس صافي، وانا رئيس وندير اللي بغيت، وتشوفوا اللعابه اللي غنجيب لكم، شوفوا président كاين 920. واه على كاين. كاين 920. ودابا هذيك بشحال فايتها 120 فاش جي يطرا، وهذه يطرا ونص، ونص يطرا داروا مزقلتي. ما كايناش. كل هبط هذاك الدجاج الدار، قول لهم صدقوا منه الثلث، قول لهم صدقوا منه الثلث الا ربع، قول له داك الثلث ما تصدقيش الصدر تنعطيه الحكيموفيتش. وهذا داوي معاك اصاحبي، ما مشيش المبارد اصاحبي، قول له خلي الصدر يعطيه الحكيموفيتش، ماشي يعطي عليا، حيت حكيموفيتش الدراري مازال ما كندويش انا في هاد العلاقات وهادشي، راه صاحبي حكيموفيتش والله راه كيجي عندي، ولكن à part ال social media. كان دوا مع مور وقال لي حكيم، قال لي خلي ال social media، هو كيسحب مع، هو يسمع من مورو ولا صاحب خدام شيفور هنا، خدام شيفور ديال واحد الراجل كبير كيجي يدير ال dialyse هنا في جديدة، فين ما كيجي كنتلاقى انا وياه، لما جي غنعطيه السدوره، غنجمع ليه شي سدوره ياكل، نديرو ليه في ميكا ديك، حيت جامع ليه ميكا كبيرة يمشي ياكل. احسن حاجة هي العلاقة ديالك في ال social media، في الواقع وحده اخرى وهنا وحده اخرى، ما تربطش بين داكشي. بحال دابا مرحبا راه كيتلاقى مع شي واحد كيبدا يقول لي ملعوب انت فين انا، انت فين الهيبة ديال ال YouTuber؟ الناس في امريكا اللي شافوا YouTuber بحال اللي شافوا جوستن بيبر، حتى شو YouTuber عندنا كيدير يا ناري، داير الدورة ديال عين عوده، بغى يدير ال frein اللوراني ديال قدامي تقلب فرتك وجهو فرتكو، ما بغاش يخسر الثانية، هو يلوح وجهو تلاح في كسيده، هو يتلاح في كسيده فرتك وجهو، ولاو دايرين ليه عملية، ولا ريحه واحد خانز مدوش بلا شامبوان بلا صابون هبيل. وهذاك مرحبا صاحبي راه كيدوشها في الجردات، اللعنة ديال المعجون غتبعك انت. اي واحد كان سب ليا شي انا تسبني اقسم بالله، وبغيت هاد كوكا نتغسل بها اقسم بالله. شي اي واحد سب ليا العيال عندي، سب ليا الناس، شوفوا العاطفة باغي ندير يوتيوب هاد الشهر، سب ليا العيال عندي وسب ليا les fans ديالي والجماهير الغفيره اللي عندي وما كديبلاساش، واخا غفيره ما كديبلاساش. دابا الا مشيتي لليوتيوب ولا فهمتي انا داوي في هادشي ديال الجمهور وهادشي بحال الجيش. دابا الجمهور ديال الجيش الملكي هو غفير، راه الرباط راه كبيرة، الرباط راه كبيرة الدراري، راه قد مومبي، راه عاصمة. عرفتي الرباط عاد نتوما ما كتعرفوش، عرفتي راه داخل كتدخل زناقي وكتدخل مني نتوما السكان ديال الرباط، الجمهور ديال الفتح الرباطي نتوما غفير. وعلاش ما كتمشيوش مع فرقتكم ساكن اصاحبي، مخلينهم مخلوين كيلعبوا في ال terrain ودنيهم كتصمك كيبقاو ال terrain اصاحبي ديال ملعب مركب حميد المحمد هذاك ديال الرباط اللي كتلعب فيه الجيش والفتح راه ولا مسكون، الدوشات ولاو فيه مسكونين حيت ما كيعمرش اصاحبي. شو دونور كيدير اصاحبي، وحتى شو دونور كيدير الخبز دين امو ما كيبش فيه، اللي كتدخل الطون كيدخل كيتباع، راه وجه الاقتصاد الجمهور التيكي دايرة الغوت. شو الرباط terrain مسكون، والله الا حتى انا كنت كنلعب في الرباط اصاحبي، كنت terrain مسكون، كنت كنسمع terrain الياس الصوت ديال مارادونا، فاش كنكون غادي بالكرة كيقول لي terrain الياس shoot مارادونا، كنت كنشوف مارادونا الفوق حيت ال terrain كان ديما خاوي، كنت كنشوف مارادونا الفوق في ال tribune حدا المنصة كيدير لي الياس الياس، ها وانا نتفركل تما فين تفركلت في داك ال terrain. حيت انا اخر فرقه لعبت فيها هي الجيش، هاتا. لعبت في الرشاد، لعبت في تماره، لعبت في الخميسات. الجيش هي الفرقة اللي اعتزلت فيها صافي، حيت كنت تسطيت اصاحبي، كنت كندخل ال terrain مخلوي، وليت كنمشي شدوا عليك الباب تهبل يا بسم الله. هذا واش عرفوا ديال واش هي ما كايناش، حنا بغينا نبرروا اصاحبي، ما كليت والو. سمعتوا الدراري قلت لكم ديك مايا، والله حتى ال super hat-trick مايا، خاصك دير الكره هادشي، والله الا خاصك دير شي راجل فابور، دي شي كره معاك للدار وسيري بركي، بارك عليك من الزواج، راه بارك، راه غير لو عرفتي هاد اللي في القنصليه ديال الطلاق اللي في الرباط مسكين dédicace ليه، قال له واش غنبقاو مقابلين كتشي، ويقول لهم هادي ما تبقاوش تزوجوها. عيط لواحد النائب ديالو قال لي هادي تجي تبغي تزوج ردوها، قال لي مايا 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 مايا، قال لي تبغي تزوج ردوها، قال لي راه ما بقاش خدام معنا légaliser معاها، والسيدة 4 المرات مزوجه مطلقه، قال لي انت راه واخا تكون هادي فاميليا وفاميليا وما تطلقش 4 المرات، انت مالكي؟ كيشفك اشفك اشفك واش فيك شي ريحه؟ مال هاد الخريط؟ حنا راه كنعرفوا مراوات راه كيضربوا رجالتهم بقصريه وما كيطلقوا ما كتطلقوا، انت غتكون فيك شي ريحه، انت غتكون فيك ريحه ما بين الاصابع، ولا تكوني كدفلي كتنخمي، ولا اش فهمتي فيك شي حاجة انت، ولا ضاربه لحمك، ولا هادشي راه ما كيديكلاريوش عليا انا ما عرفتش. هي بعدا ما سميتهاش هذيك، راه سميتها الزهرة، هي جاتها من العروبية ديال المزاب، مزابيه هي، ماشي اللون ديالها كيداير. مشات لاستراليا، مشات للونشون، مشات لمايورك، مشات لماربيا، مشات لميريكان، واللون ديالها بقى هو بروجيكتورات طافيين عنده، عندها هنا بروجيكتورات طافيين ما عندهاش. انا نوريكم كيفاش بدات هاد القصة. هاد القصة كما قلت لكم قبيلة مع هاد فاطمة، هاد مايا اللي كتشطح، عمرني ماشي بشي وحده انا كتشطح في البحر تشتا غضب الله، وداخله تما حدا الله عز وجل، وداخله وكتعري وكتشطحي الناس في البحر، الناس واحد المكان ديال الرزق اللي كترزق منه البحارة، غيدخلوا البحارة غيشوفوك غيبداو يكفتوا، وما كيصيدوا السردين غيبداو يكفتوا، غيعمروا لينا داك السردين بداك القوائح ديالهم، داك الشيء غيجي ما فيهش البركة. انت داخله البحر واش ما قداتكش الارض، ما قداتكش هنا اليابسة، دخلتي للبريه وبالك كتسطحي لينا تما وشعرك في ريحه انيان وخانزه، دخلي لدينا امك، دخلي لدينا كشوهتونا، الله ينعلم امكم الوالدين. نتوما بلد المغرب هادي ما فيهاش رحله الادمغه ولا هجره ديال الادمغه ولا ديال اللاعبين، اما اللي عندنا الهجرة ديال التريمي وديال الهريبات السلقوطات. حيت هاد السيدة الدراري انا ما جبدتهاش، عمرني ما جبدتها، انا داخل كنتفرج في ال live ديالها، كانت كتعجبني حيت انا كيعجبوني العروبيات، عندي fantasme من هاد الشيء ديال العروبيات كيعجبوني، عندي fantasme كنبغي نشوف العروبيات. داخل ما علينا حتى بدات كتسب فيا، انا واحد الانسان ما كنبغيش نكون مشهور، انا عايش عادي، داخل كنتفرج كامل واحد منكم، نتوما بديتو طاكيو فيا oui et cetera، بديتو كطاكيو فيا، قالوا هي اش قالت؟ قالت هاد المسخ، هاد وجه الكلب المسخين، وبدات كتعاير فيكم نتوما وبدات كتسب، وانا مالي؟ اذا راه اللعنة ديال المعجون راه غتبعك حياتك كاملة، وكتسبي مساكن في العيال في الدراري بارك عليهم يا المسخين المقملين، نتوما كتسمعوا اللعنة ديالهم وديال المعجون، ها هي طاحت عليك. ها شوفوا الدراري، ها شوفوا كيفاش بدات القصة، القصة بدات هنا. الجوكر شاد فمو. انت تشوفوا هاد الاسطورة هذا غادي يكون تولي راه انا هو الاسطورة اللي كندمر. هيا الطاقة غادا لها الدراري، هيا الطاقة غادا لها. غنوري لامك الجوكر ساد فمو هنايا، انا غنوريك. انت تشوفوا هاد الاسطورة هذا غادي يكون تولي راه انا هو الاسطورة اللي كندمر الدريات في الانستغرام. شي انا الاسطورة اللي كنصيفط الجيش ديالي، انت عهيره بحالك، انت عدوة الاسلام. شوف واش طرا لها، شوف واش طرا لها الدراري، شوف واش طرا لها. ابراهيم راجل معقول ونيشان، الله يوفقكم والله يجمع معقول ونيشان بالله. عرفتي بعض المرات كنحس براسي عندي الكرون. كنحس براسي عندي داك الكرون ديال دوك الكرون اللي كانوا كيديروا لنا المخيات ديال الشيطان، الجنونات ديال الشيطان. هكا كنحس بني عندي مدوبلين، عندي القرن داير double virage 1 2 وعاد la pointe تحت على صبعك. عرفتي اختي، عرفتي اختي فاطمه هاد مايا الراقص، عرفتي علاش كيبقاو يتزوجوا بك ويطلقوا بك؟ حيت انتي واحد الانسان ما باغيش تعيشي على قدك، انتي بلاصتك راه في شي كوزينه ديال شي عروبيه وباكا كطيبي في الماركة الصفراء وكديري شلاضه وكديري، واش انتي عروبيه؟ ما تعرفي تاكلي حتى ب fourchette، حاجة وحده اللي كتعرفي ديري هي كتعرفي تشرحي على الجعب، الجعب حتى هو بعدا ما كتعرفش ديرها، كتمشي شي boîte de nuit ما كتعرفش تشطح على الجعب، هي كتعرف الشيخه، شيخه كتبقى صافي شيخه تشطح لدوك الناس. انت وليتي باغا تشوفي في واحد ميريكاني، باغا تشوفي في واحد اسيوي، واش ديال داكشي انت؟ تعيشي على قدك، تعيشي خذي لك عادل الميلودي، كوني مرة ثانية ديال ايمان فقصيها، سيري زربي لك على الصنهاجي راه عايشه بوحدو في الصبريون دابا، شوفي الداودي مالكي غادا تا الميريكان تحنقزيه وكاك خانزه بريحه الروز، مالكي؟ ها هذا ديالك هذا. يتقب ليك. Et après, لا tellement je sens que هو نية و باقي نية كيبقى فيا بعض المرات كنقول له واش انت عايش معانا ولا مع غانا؟ علاش غنقول لكم حاجة très importante. شنو حبيبي؟ حنا غير دايزين. ديال شو اش قال لها؟ قال لها حنا غير دايزين. واش فهمتوا؟ اذا خونا لا خونا قبل كان عنده واحد الهاجس، وهنا راه بدا يشم شي ريحه، هنا راه بدا يعرف ديما محشمه بيه قدام صحابه في هوليوود. تا واش هوليوود غدير ليه مايو الحما كاع زرق، صحابو بداو يقولوا ليه هادي واش ساحله ليه او ماروكو كذا، هنا بدا كي ويلمح ليه شافه هو تعشقو بجنون. هذيك اللي كتقول لكم الدريات ما تزوجوش وتعفري عليه وما توريهش الليل الدخلة كيما وريتيهش الليل الدخلة، هذيك اللي كتقول لكم امي سيطرة هذيك ها هي شوف دايرة الراجل خاطره وبالك تلحم عليه وكذا حبيبه ديالك، وفين هي اللي امك ديك ما تزوجوش صافي الهبيله. شوف حنا شوف فين مشات، شوف الدراري فيها البكيه ديال الدراري الصغار فاش يكونوا ضياف. شوف بغيت ندخل غير لداري بعدا في المغرب، نجلس فيها بعدا شي سيمانه ولا 10 ايام ونرجع نكمل هاد الحرب. راك مساحة في عيني الدراري، راك مساحة في عيني، دخلت ليا واحد الحجرة غادي نبكي على دين امي، نتعاطف مع هادي باك تقيد في العيالات علينا وباك تقول لهم طلبوا ليهم في الصداق 2 المليون. الخميسات بشحال باعت فاتحي؟ الخميسات كان مشى للجيش غير ب1.5 مليون، بحال شي حولي. فاتحي كان مشى للجيش ب1.5 مليون وانتي باغا 2 المليون، انتي مالكي اش كطيبي؟ طيبي الماكلة ديال القهاوي، مالك اش كديري انت؟ علاش باغا 2 المليون؟ ها هي اللعنة انت وليتي تبكي بحال شي دري صغير ضيفه. شوف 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 كي كطيح فيهم، شوف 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 شوف. شوف شوف الدراري بكي الدراري مي سيطرة اما الشيك مسطرة. لا ولا بغيت ندخل غير لداري بعدا في المغرب، نجلس فيها بعدا شي سيمانه ولا 10 ايام. ولات باغا تسلم العنب، ولات باغا تمشي لدارها، فهمتي؟ صافي شافت راسها هي ما حد. دابا اختي مايا دويت مع المحامي الصباح، بغيت نطمئن على راسي باش بان بوك غتمشي للحبس، وفرحني قال لي بانك انت غير مقيمة عندك جواز سفر، انت يلاه تلقائي فهمي القانون اللي ما كتعرفش تكتب بهذاك الشيء ديال المطار وما كتعرفش تسيني وداك الشيء، فهمي القانون انت تلقائية في امريكا. هو كان واخدك حبل على ورق، ما كانش ديك الساعة مجوج بك، تما راه صداقه العروبية اللي كتصاحبي راسك مجوجه به لصقتي عليه، انت راه ما كنتيش مجوجه به، هذاك غير عقد اللي سينيتي عليه، ما كتعرفيش تقراي l'anglais، هذاك عقد صداقه بان هاد السيدة غنعيش معاها وهي غتعيش معايا. القنصليه ديال الميريكان قالوا الراجله، قالوا لي واش هذه خافاك ولا ساحرة لك؟ قالوا لي انت مالك انت شو كيدير بالزين كتشوف هذه الزرقاء. وبقاو كداروا معاه جلسه ساعة وما داوي معاه، كيقول لي non non كنبغيها. قيوه جابوا لي طبيب غسلوا لي معدتو ولا تكون مقلة المعجون ولا شي حاجة. عيطوا لصحابو قالوا لي سولوا، قالوا هذه راه ما يمكنش هذا غيجيب هذه. صافي وسينا هو ويا واحد الحبل على ورق، وهي خلاو لها ال passeport عندها، خافوها دير لي شي حاجة، خافوا هذاك ديالها ال passeport ديالها خلاوه عندهم ما عطاوش ليها، حيت خافوا على السيد تولي قاتلاه ولا شافراه ولا غادا هربانه في ميريكان، فهمتي؟ هي 24 ساعة وما كيستجوبوا بها كيفاش كتبغيه، كيفاش ولا يبغيك، ورينا ميساجات، ديري لينا passeport ك راه عندهم، ما عندك فين تمشي، راه غتشدي. صاحبي راسك دابا تي هنايا دايرة live هنا في المغرب، راه كي دايرة في ميريكان، وهو my passeport حامية وحتى واحد ما يقدر يقرب ليه. هذاك الميريكاني اللي معاه راه غتمشي ديري شي live عليه، غتقولي لهم كان شاد جنسي، ولا غتقولي لهم كان pédophile، ولا غتقولي لهم كان كيضربني، راه ما غيعقلوش عليك، راه غيدخلوك للحبس بلا ما ديري داكشي ديال المغرب، بلا ما ديري داكشي زعما ديال لا انا نعايرو انا نكلاشي. تدخلي لداركم من وبركي في المراحل ديال داركم، ديك الساعة علاش بداي تهضري وبداي تقولي، راه تولي غادا للحبس وهادي الاخرى لك، وتتسطاي بالله ولا تولي قاتله شي واحد شي اربعة المرات وانت كتزوجي وكتطلقي بزاف. هو oui إي مالكي ايش بغيتي تكوني اربعة المرات؟ هو تصور معايا اربعة المرات، بعدا اربعة كاينين، اربعة كاينين، هي مني مجوجه اربعة المرات، اربعة كاينين بعدا، هادو كاينين، وزيد عاوتاني الله الله بنت بلادنا مسكينه دابا تولي مدخلاني للحبس. الله يرجعك لينا على خير اختي مايا، والمغرب كله معاك، كله معاك يخلع لك بالضحك. الله يرجعك لينا على خير، الله يرجعك لينا على خير، كلشي خالع لك بالضحك. خونا ما عرفنيش داير live وداوي معاه، اهلا هو معايا ما عرفنيش داير live. ناري واحد الحق دا حق الصباح الدراري، ناري بغا يشربوا ليكم ولكن راه نعست البارح بالليل مع ديك الوحدة ديال الليل، بقيت كنتفرج في واحد الفيلم مصري ديال واحد خونا نعاس، فهمتي، واحد الممثل ممثل فيه جبان نعاس. دابا هو اي لقطة في فيلم كيدير كينعاس، انا بقيت كنتفرج في الفيلم وانا تانا وليت نعاس، ولا نعس بكري، نعس مع الوحدة ديال الليل وباقي باغي نعس، وصلت شي 7 ديال الصباح ما عاد شي واحد كي ما عاد قرقب ولا ما عاد فقت وطالع ليا الناس. ملي طالع ليا الناس قلت والله تندخل اليوتيوب نشوف شي فيديو ديال الياس قراري ولا ديال السلاوي ونخرب الضحك، نبقى نشوفهم كيكذبوا عليا وانا عارفهم كيكذبوا عليا ونبقى نضحك. عرفتي مع دخلت اليوتيوب بغيت نهز التليفون هذا اللي داير به ال live، كنت هو اللي خدام به وداير فيه la chaîne وداكشي، بغيت نهز هاد التليفون ولا نهز انفينيكس يوتيوب ديالو جديد، ها انفينيكس. هذوك يوتيوب كيصاحبوك بانك انت شي عروبي يلاه شاري تليفون، كيبداو يطلعوا لك هذوك اللي عاطين فلوس، طه ايسو سنيده فنيده، كيبداو يطلعوا لك هذوك الناس اللي لاباس عليهم، فهمتي، هذوك اللي مدورين باش تطلعهم يوتيوب هما الاولين. حيت انا يوتيوب ديال التليفون اللي عندي داير فيه غير الياس قراري، غير اللي مساخط الوالدين، باغي غير يجي شي داعق عليا باش انا، حتى انا خاصني قال لك الله عز وجل ديما شوف اللي تحتك. انا في يوتيوب كنبغي نشوف اللي تحتي، يعني غادا تشوف ايسو، غادا تشوف فيصل، وغادا تشوف كذا، فهمتي، ما جاتش. كنت نقول غنمشي ناخذ فيها شي كوكا ديال جبتها وقف حدا الدرب، كنت programme شوية ما تقسم من الله، كنت نصنع بيه علام كوكا، كنقول درب زريعه من عاد عليه غنمشي غندور درب اللي تما، لا كان شي ماتش ولا قهوة ب 140 ودرب نحلي بها شي كلوريكس، دابا هادشي بيت الناس نبوسوها ولا داكشي، حيت ديما انا كلوريكس فمي. تعلمت هادي من 2007، تلاقيت مع واحد القاوريه كتموت عليا، اول قاوريه غتجي في تاريخ جديدة، غتجي الجديدة وهي قاوريه، كانت جديدة كلها بلا عليها. 2006 كنت مربي الشعر وكان عندي موطور كنت كبير، جديدة كاملة كدوي على هاد القاوريه، باركه في فيلا في سونجيليزي هنا في واحد البلاصة تيقولوا لها سونجيليزي، فيلا فيها شكون وشكون. وبنادم كيداوي على ديك ختنا، فهمتي؟ بنادم داوي على ديك الكاوريه، داوي عليها كلشي، واه الكاوريه، كلشي باغي يبان لها، كلشي باغي يتصاحب معاها. انا ما مسوقش، عندي موطور ديالي فيه الاكتئاب. شو راه لاباس، مازال حي. انا اللي كتشوفوا فيا راه اكتئاب ماض 2006. واش عرفت شنو هي 2006 وفك اكتئاب؟ راه لاباس، باقي حي. انا علاش كتشوفوني؟ الحمد لله عندي بلاي خويا، انا باغي نبقى حي، ما باغي والو. باش تعرفوني واعر، علاش كتشوفوني ما باغي نمشي لليوتيوب؟ دوا معايا واحد خونا عنده راديو، كيدوز معاه الخراز وكيدوز معاه روابا ديزي دروس. صيفط لي message قال لي السلام الياس، غنهربكم على الموضوع وغنرجعوا ليه بالخف. قال لي السلام الياس، بغيناك دوز معنا في l'émission، بغينا كذا des par téléphone كذا، هادي ديك الهضرة ديال الفرونسي. انا كيبدا عليا بالفرونسي كنعرفو هذا غيولي يدير ليا شي مصيبة. انا ملي ما كندويش بالفرونسي وغيولي مديني الراديو مباشرة وغيبدا يبيضق فيا والهبه غتمشي، بحال اللي كتقول القذافي غيبيضقوا شي واحد قدام شعبه في ذاك الوقت. انا كنخاف من صحاب فرونسي، شي يدوي معايا شي واحد عنده واحد كف الراديو ويدوي معايا بالعربية وكذا والتمرقين وكذا، نجي عنده، نجي عندك انت كدوي بالفرونسي خويا، كتشرب قهوة الصباح وكذا، وانا متشمن بالمعجون بقيت كناكلو، والله ما بقيت كناكلو، انا متشمن بالمعجون وفايق معمش ما غاسلش وجهي وعارف راسي جاي عندك وما مسوقش، فهمتي؟ صافي انا الحياة سالات، وغتداوي معايا وكتقول لي شنو دير، وانا ما باغي ندير والو. ماشي ديال داك الشيء، انا الراديوات وداك الشيء ديال لا لا ماشي ديال داك الشيء. بحال بوسفلو، بوسفلو ماشي ديال الميديا، غيبداو يبانوا لي الضواء وغيبدا يدير ها، فهمتي؟ والله ما نكذب عليكم، ها هو تيديروا الضوء، غيبدا يبان لي projecteur وداك الشيء. راه كان مشى لطنجة هو بيرمودا ورا العيد، هاد العيد هذا اللي فات كانوا مشاو لطنجة هو بيرمودا صحيبو، عرفتي جوج صحاب ولاد بزاف في مدينة كبيرة، والناس ديالها كيبقاو عايشين حتى ل 11 كيبقاو فايقين، كيبقاو الناس ديالها وبوصلو بوزار وبيرمودا وكيشوفوا الضواء. بعدا هذاك بوصلو غادي في طنجة وكيديرها، الناس كيسلموا عليه وهو في طنجة وهو باغي يتصور معاهم، فهمتي؟ هو باغي كيتصور مع الناس وكيقول له حنا عليه نتصوروا، كل واحد في فيسبوك. انت عندي وفي كحشة كحشة ودعاه، عرفتي جوج ولاد بزاف واحد المدينة كبيرة كذا وكيشوفوا الناس لوطيلات. واو والله حتى غنمشي انا شي مدينة كبيرة بالله غندير بحالهم. كيبقى يتامل بوصفو، كيبقى يشوف الناس كيبقاو سهرانين، كاينين الحوانت قهاوي واحد العالم كيدير. حتى انا غنمشي لشي مدينة كبيرة خويا ورا هاد ال confinement هذا ديال العيد، غنمشي نشوف شي مدينة كبيرة خويا، ومشيت انا ندير هكا concept واعر. انت كتشوف واحد العالم خور، كتشوف واحد العيد خور، ديفوله كتبقى بحال كتشوف مدينتك، كتبقى كذا. يمشي يسافر يخرج. سمعتوا الدراري؟ قلت لكم الماض ديال الاكتئاب ديالي ماض 2006، وفي ذاك الوقت، بالضبط في ديك السنة اللي كتمرض فيها، جات الكاوريه اللي قلت لكم، اول كاوريه غتجي لمدينة جديدة غتزورها، راكم عرفتوا، مشات لوطيل وكلشي باغي يتصاحب معايا، كتمشي تقرا الكتاب ديالها في la plage الصباح، كتمشي حدا المول كتبقى تقرا كتاب لاباس عليها، وعرفتي مليارديره. انا قلت لكم كان عندي واحد الموطور كبير كويره كنت كنضربها في الصيف، واحد الشعير كنت كنهبطو بحال هكا ونضادر ديال ارلوند، وكنبقى فهاد وهز واحد الشكاره كل عامرة كتب، وماشي كتب صغار، كتب كبار ديال الفلاسفة، وكنبقى غادي. واحد النهار غنتلاقى معاه وانا سامع بها بنادم كيدوي عليها، ورغم ذلك زعما ما ماشي intéressé بها، فهمتي؟ زعما ماشي intéressé بالجنة، فهمتي؟ زعما ماشي انت كتطمع بديك الدريه، واخا تجي اصلا ما غتحرك فيك حتى حاجة وما جاتش، راك انت ما مسوقش ليها اصلا. داير كنقرا في الكتاب ديالي، جات عندي قالت لي مسيو، قالت لي صافي انا ملي شفت هكا قبل ما تنطق وانا نجبد لها بريكه، جبدت لها بريكه كان وليت تبارك وهي تشعل الكارو. اقسم بالله كان البرد داك النهار واخا الصيف، شعرها كيتحرك كيتهز شعرها، والشهبه هي شهبه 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 شهبه، وواحد العنق من اوكرانيا، وواحد الواشمه، وواحد العالم. انا قلت لها واش غتبقاي بالك؟ انا طالع عليا الدنيا في كرت، قلت لها واش غتبقاي؟ قلت لها bye bye vas-y vas-y، قلت لها vas-y vas-y vas-y، وهي تمشي. هي حتى هي انا واخا غنحرق لكم هاد المرض اللي فيها، ولكن في الاخر غتفهموا القصة. هي حتى هي فيها الاكتئاب، عجبت هذيك الشخصية ديالي ديال كيفاش انا طالع عليا الدنيا في كري. الكاوريه مني كتشوف الدري مع طالع لي الدنيا في كرو. قول هذا راه طالع لي الدنيا. Vas-y، لا لا لا، interdit، interdit، non، interdit، interdit. مشات، دازت يومين في نفس البلاصه، تلفت لها بحال هكا باركه، انا وياه في المول. الناس ديال جده غيعرفوا المول. جاي عاوتاني لابس ديك الكويره، حيت ما كانش عندي في ذاك الوقت فلوس باش كنصبنا بالليل وكنلبسها في الصباح. من اللحم كنت كنلبسها من اللحم، وكندير التحسينه ديال هذاك واحد في العالم، هذاك One du monde، هذاك اللي طاحت به الطياره، هذاك الفيلم ديال One du monde اللي بقى بوحدو في ال du monde فاش طاحت به طيارة وناض ليه اللحيه. انا كنت دير ديك التحسينه، كنت بحال هكا نايض لي اللحية وشهب، كنت شهب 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 شهب، والشعر طايح لي هنا وعريان، لابس كويره وعاوتاني لحمه، حاشاكم حاساكم، الماس لابس ديالي دخل الدخله، ما كاين لابس غير كويره حتى هو بحال ديك، واخا كذا كتلصق عليا وكذا صباط، وكنمشي هاز الكتب ديالي بارك تم، كنكمي بواحد الكارو بحال هكا كنكمي، وانا نتلفت وهي تبان لي هي اش كدير، كتقرا في واحد الكتاب بصوت منخفض، كتغوت وهازه الشراب وكديرها كتكتب del amor يا، وانا وياها وانا نشوفها بحال هكا وهي شافتني وهي تفرح، وانا ندور راسي وجبدت واحد الكتاب نمره 18 وبقيت كنقرا شويه. تما تجي كتجري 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 كتجري، غتلاح غتنتحر، وانا نتلاح لها وهي تعنقني وبديت كنبوس فيها. من تما بدات القصه، انا دارت لي القلبي بوب وتا انا درت لي القلبي بوب، وتشادينا ومشينا كلينا في واحد ال restaurant وخديت النمرة وبلا ما ندويو. تصور معايا انا وياك حبي، وبلا ما ندوي انا وياها، بلا ما ندوي انا وياها، مثلا كنقول مثلا واقف وتاتي لقيت حب حياتي يا صاحبي. الله عز وجل كان خالق جوج مني، ذكر وانثى، ما منيش 40، انا جوج. قبل ما كندوي هي كتعرفني اش باغي نقول. مثلا بعض المرات ما كندويش انا وياها وكنتلاقاو غدا مع 6 الصباح، ما دويناش ما دويناش. قالت هذا ديالي، عيطت لوالديها تم تم، دوزتهم ليا appel vidéo، كنت كناكل انا وياها مسمن وما يسكرينيوني انا وياها، وخرجوها تصويره داروها في المراح ديال دارهم في اوكرانيا، كبيرة التصويره ديالو، وداروا التصويره ديالي اخرى بالموتور ديالها، دايروا طالع عليا الدنيا في كرهت والله الا بغى يعطيك ديرها عاوتاني، وخرجوها وخلاوها والجرائد. هي باها هو العمدة ديال اوكرانيا، هذا اللي هذا الرئيس اللي والله ما نكذب عليكم الدراري، هذا الرئيس اللي ماشي هذا دابا، اللي كان قبله كان شاد 30 عام شاد اوكرانيا، كانت بنته، كان هو ديك الساعة كان عمده. علق التصويره ديالي، الدريه كتموت عليا، صافي وليت كندخل نقرا انا وياه في واحد البلاصة هنا، قريت انا وياه، راه باقي حي، راه لاباس، راه ما بغي والو. الصباح لبست واحد قلت جي واحد ال Converse حمراء، والله ما نكذب عليكم، و pantacourt والشعر كبير بحال هذاك جيمس اوورد، هذاك بحالو، غير هذاك غير هذاك كنت، ولكن انا طويل. كنتسنى فيها برك حتى دارهم الفيلا ديالو، ولا ناخذ قهوة وكرواسون وبقيت بارك. هذيك اخر مرة تبننت فيها، مشات لي البنه من 2007 ماشية لي البنه. كناكل ديك كرواسون في ميريكان وكنقرا في واحد الكتاب وفرحان، حتى وقفت الاسعاف، هبطت la caissière تما فين بارك انا في الدرب، هبطت la caissière هزوها داوها، ديك الساعة ماتت. من داروا التشريح 2009 بقيت متابعهم حتى franchement، طالع معاه في الطياره، شوية نتخاصم انا وياه، نمشي عند ديرك، شوية نمشي عند سنوب دوغ ناكل انا وياه المعجون، فهمتي؟ طوبة بسبابها بالت بهاد القحبه على كانير. شو حنا بقينا هنا، الموطور ديال مو ما فيش l'essence، واقفين واقفين ومسخسخ، ما فيك تزيد مسخسخ. طيب. من ورا وانا نحلف الدراري، حلفت ما نبقى نتزوج. خويا ما تبقاش تصيفط message اخويا، الله يحفظك، الله يرضي عليك ولدي، ما تبقاش تصيفط message في Messenger، الله يرضي عليك. من وراها ما بقيت لا تصاحبت، ما بقيت لا زكيت، ما بقيت لا درت حتى حاجة حتى 2014، هي فاش كنا تلاقينا مع ديك مسخوطه الوالدين، هذيك بنت الحشيشي وخت الحشيشي، ديك السلعة ديال الحشيشيه هذيك. بعدا كنت غادي نمشي تما وغادي نتزوج انا نتناسب مع حشيشيه يولي. وديك النهار انا خوك تيرا فيا بالقرطاس في طنجه، والله الا تيرا فيا خويا بالقرطاس، واحد ولد القحبه واحد الميستيريو ونيفو عوج، وانت جدا ديال مو داك الخو الفرنسي جداه مزيع، من جات شي واحد في فرنسا ضارب هنايا ونيفو عوج وعزو ديال شو اللي خو كيدير، واش انا نتناسب مع هذاك؟ يوميا شادين دين مو البوليس. بوراقيه وعلقوا ليه هنا وباقيين كيشدوا كيصاحبوا شافره وجهو كيكل وما حملناش. هي كتموت وشوف. وكانت خرجت واحد الاحصائية ديال ولاد الدرب، كانوا قال لك بان هاد الجنة اللي ماتت بجوج ماتت، وصافي ماتوا بجوج، غير وحده قبل ما تموت كانت عندها النية باش ديني الميريكان، والله يسهل عليها والله يرحمها، ديك الميريكانيه راه ماتت دابا راه بيضاء الحياة. وجنه ماتت وهي كانت عندها نيه باش ما تدينيش. والله ما عرفت اخويا هادشي حتى هي ما عرفت ليها. بعدا هادي مسكينه كانت باغا ديني الميريكان. هادي اجي اجي ولدي اجي، هذيك ديال فرنسا ما كانتش عندها نيه، واخا كانت كتبغيني، ولكن لعبوا لها شي بنات خالتها في طاك اللي عيطوا للبوليس ديك الساعة. من تما ما بقيتش دويت انا وياها. دازت عامين، 2016 في العيد ديال الحواله صيفطت لي message صونات. غنقول لكم بعدا اش دار بيناتنا. شوف انا باش غتقولوا بان الياس والله ما ندوي. نرجع نكمل هاد الحرب. انتي سيري حربتي مالكي دريه اوكرانيه، تادي مال هادي الدراري؟ شكون هادي؟ انتي سيري انتي بحال شي دري صغير في السخانه، انتي سيري بحال هاديك، انتي صافي مسيناك بلا ما تبقاي ديري في اللايفات مايا، بلا ما تبقاي ديري في اللايفات انتي كحلتي صافي. واش عندك الرباعية؟ 4 المرات كتزوجي وتطلقي، صافي سيري راه نسيناك، سيري بحال هادشي. شوفوا مني عيطت لي الدريه اش قالت لي، والله ما ندوي انا باش ما تقولوش راني كذاب، انتوما عيقتوا، انا ما غندويش، هاد السيد غيدوي. العيد ديال الحواله، العيد غدا، وهي تصوني ليا في التليفون. صونات ليا بنمرة privé، AVM présente عقيل خاطر حسن 19. الله يرحمه عاقلة هو مشى وصوتو بقى. قلت لكم الدراري شوف هاد الاغنية فين ما كنخدمها كنتفكرها. العيد قد العيد وانا هو هذاك بخير بخير، لابس مزيان، مدوش بخير، فرحان، ونسيت. تصوروا معايا انا فرحان ونسيتها، كنت ناسيها وهي تصوني ليا وانا فرحان. تصوروا هي غادي تفرحني، واو ترى كنت غنموت من الفرحة انا، راه الناس باقي حيه الدراري، ترى في واحد الوقت كنت غنموت صافي. صونات ليا بعد عامين ما دويت معاها وندمت وداك الشيء، وبدات تقول لي هاد الاغنية ديال عقيل بسبب هاد الكلمة ديال، بسبب هي ملي صونات ليا كنت بارك في البار مع شي دراري صحابي ولاد كازا، دراري لاباس عليهم، خو النصيري اللي عند الوداد دابا الرئيس، وشي دراري ميريكان وهذا، واحد ديسكوتيك في كازا، وبارك ورانا عقيل. ذاك النهار كانوا جايبين عقيل، هو بارك حدانا في la caisse، حنا داوين واحد حنا دابا ال comptoir فاش يكونوا جايبين شي star كيبرك ال comptoir، star كيبرك ال comptoir مع الناس، دارت وحدايا عن عقيل الله يرحمه. لا كنت كذب ما تسمعش ليا عقيل، لا يطيح لي بشي ودن. داوي مع صاحبي وانا قلت لي راه لغات لي في التليفون تبكي وتقول انت عمري هاي وعاقل حدايا. هادي على جنة حيت كانت صونات ليا وانا قلت لها صاحبي عاقل سمع الله يرحمه راه مات، الله يرحمه الله يرحمه. كان كيطول الله يرحمه الدراري، كان كيطول l'instru، كان كيلعب على ال AdSense في ذاك الوقت. هاي دابا اغنية داير فيها 8 دقائق، كان كيلعب على ال AdSense الله يرحمه، كان ثقيل. يا لغات لي في التليفون تبكي وتقول اقسم بالله تا كيما هي هكا، كيما هي صونات ليا مسكينه العيد مع 10 الليل كتبكي وتقول انت عمري. قبل ما نقول لها شكون انت، وانا قلت لها اختي ليش انا راه عرفتها، وليت نقول لها انا مني تخاصمت مع جنة ما بقيت نعرف حتى بنت، قلت لها النمرة غلط وانا راه عرفتها جنة. بديت نقول لها اختي سيري انا ندمت على ديك الدريه وما تكونش شي وحده في بلاصتها، وانا نخورها وهي بدات تبكي قالت لي كنت عارفه كتبغيني وكنت عارفه، وانا هاد الشيء علاش درتو. درت لها بحال جواد قيبو فاش كيبغي ينصب على شي ميمه بنت مراكش، كيبدا يقول لها نمشي على التراب اللي كيمشيو عليه صباعك، انايا نصب لك. بديت كندير لها بحال هكا، انا باغي نضرب لها 1.5 مليون في ال confinement، وجهي مع ال confinement. كنبقى نقول لها ان شاء الله انا كراطه، انا كلبه، انا نمشي نجيب لك lavabo، وكندير بحال كنتبوهل عليها. وبقيت مصاحب انا وياها حيت صافي. شوف، اللي غلطت المرة الاولى غتغلط المرة السابعة والمرة السادسة وغتم جاياك مشاريع والتعارف غتنصب عليك. انت عارف، ولكن الغريزة ديال الغربة والغريزه ديال اوروبا صافي، عرفتي راه لاباس باقي حيه صاحبي، راه تجمع عليا الحب والطمع مني ولاد القحاب الحساده. انت انا راه كبرت ال social media، كانوا عندي الحساده، جمعوا عليا ثلاثه: الحب والطمع اللي هو نطلع لاوروبا، ولاد القحاب حاضينك. والله لا درتي شي حاجة بالله حياتك كاملة غتبقى مدهصص، صافي غتبقى حتى دريه ما صافي. بقيت كنتهبل عليها وكنقول لها كنبغيك انا، هادي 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 هادي، وعارف انا ما دينيش، واخا قالوا لي كنبغيك، حيت خوها ضاغط عليها. جات ال confinement، قلت لها 1.5 مليون راه باغي نصاوب فمي، طاح ليا. قلت لها طاح ال deuxième série. قلت لها ودابا هادشي خاصني نمشي دابا l'égaliser وصافي. قلت لها راه غدا ان شاء الله راه الفم خاصو يتصاوب اي وقت. قلت لها ما كان هذا غادي نمشي انا وياها. 1.5 مليون صيفطتها ليا وانا نبلوكي القحبه تاعتهم، بلوكي دينا ما غديكش. هذه هي الخطة اللي ديروا الدراري. الا كانت شي دريه من اوروبا، شي دريه من اوروبا، بلا ما تعول عليها، بقى تقول لها تصيفط لك تونيات ديال ديك المدينة اللي هي فيها، بقى تقول لها صيفطي ليا كذا مريض. والله لا داتك، والله لا داتك بالله، كنحلف لك بالله ما غديك. عاد حتى كتشوف فيا مصاحب مع شي دري من اوروبا، والله لا داتك. واش بيني وبينك سرديله، سرديله عايشه في شي plat ديال الكروفيط وديال الكالامار وديال، واش فهمتيني؟ سرديله في واحد ال plat فيه غير الكروفيط والكالامار والساندويتش وبونبونيرا، فيه الماكلة ال fraise. واش هاد السرديله غادا تجيب شي سرديله اخرى؟ غتجيبها غتشوفها ما كتكالش، وغتشوفها حتى واحد ما مديهاش ليها، وغتشوفها سرديله وتما الكروفيت، دريات شهبات كي دايرين، ما كتلبس والو، ما كدير طوانق، ما كتماكي داكشي. يلاه راه ما غديكش اخويا، راه غديك غتمشي تهز شي كروفيطه ولا غتمشي ولا اش غدير. هادشي علاش هما كيخافوا. مثلا انا شو كيدير؟ اقسم بالله تمدو هاد البيوضيه اللي كتشوفوا فيها هاد النقا، الصابونه طاحت لي في القرقاره. شريت صابونه ب 70 ريال ديال الحجره، تا جيت بغيت ندوش وهي بق بق بق، درت الكشه، درت الكشه ويدير لي ويطيح لي الصابون. والله الا زيتها حاشاكم، دورت وجهي ودرت ها، ولينا حنا نغسلو فيها. الصابونه جايبها هي تغسل لي، وليت انا كنغسل في الصابونه عامرة خرجت غسلتها كذا، وبقيت كنقول بقيت كندير لها صافي ودوشت بها الحمد لله. بروصه ما لقيتهاش، شعري درت لي غير كشه. الله يعطيني شي كسيده وهاد النعمة ديال الدراري وهاد الفخذ ديال الدجاج بغيت عمرني ما نشوفو حتى هاد الشعر اللي كتشوف.